عندي شوية trac. صحة شريبتك. عايشك وانت زاد. عايشك عايشك. شنو هي قاعدة تعمل بالضبط؟ شنو هي تطيب؟ في شنو هي تحضر؟ توا نطيب لهم في شوية مرقاز ومعاه شوية عظم وشوية جبن. شنو نعمل لهم في هكا شوية كيف الشكشوكه، اما شكشوكه سوريا ذي تبع ال grillade مش في الطنجره. والاقبال؟ لا والله ياكلوا فيها، مصلي على النبي. تونسي ما شاء الله، تونسي ما شاء الله يقبل كل شيء. والاسوام في المتناول ولا؟ لا لا، ب 4000، ب 4000 كسكروت، ياخذ كسكروت معبي بالقدا. لا لا، هي باب الخضرة معروفة، حتى في الفطار معروف، حتى في الفطار نخدموا احنا ديما لهنا، مانيش معناها passager ولا نجيو معناها مرة في العام، احنا العام على خول هنا، هنا وجاكي ديما لهنا. انت وشكون تخدموا؟ خالد هذاك اللي كنتوا بحذا. هي احنا اللي نخدموا لهنا، نقعدوا معناها احنا مانيش passagers، احنا نقعدوا العام على اخوه لهنا نخدموا، فهمت؟ مش معناها نمشيو ما يوفى رمضان نمشيو، لا، ذي ديما بلاصتنا. نفس السوم اللي تبيعوا بيه معناها على البياعة الاخرين ولا كل واحد يبيع بسوم؟ هما عاملين شو نقول لك، عاملين زعما برستيج لرواحهم، زعما عاملين هما زعما واحد اكسوري زعما ولابسين هيك الجواندوات ويزيدوا زعما في الاسواق. سوم الجواندوات يحسبوا له في الكسكروت، les gants اللي لابسها يحسبوا له في الكسكروت، فهمت؟ اما احنا اسوامنا هي هي في الافطار ولا في رمضان كيف كيف، نفسها ما تزيدش، وكيما اللي نعملوا فيه في الافطار نعملوا فيه في رمضان، فهمت؟ مش حاجة يعني spéciale تتزايد ولا؟ هذوما الكاسكروتات spécial، عظم وجبن بالموزاريلا باك ال quatre fromages وكل شيء، فهمت؟ والعظم اما نعملوا فيهم في سير الايام ونعملوا فيهم في رمضان. يعني ديما موجودين؟ ديما موجودين بحول الله. كلمة الختام. والله نقول ان شاء الله عيدنا مبروك، ان شاء الله العاد يزيد علينا حزن، ان شاء الله الامة الاسلامية كل بخير. امرأة ثانية الركبة مع راجلها وقت كي كان هو مريض، توا مات عنده شهرين وهي ثانية الركبة وهي تخدم. وانت قلت بالنسبة للجواندوات، هي اللي واقفة على رزقها وهي بنظافة، معناها هي بيدها نظيفة، العباد الكل من كل بقعة يجيوها، فهمتني؟ هي صيف وشتاء تلقاها المرأة هذيك تخدم على يتامها، تلقاها غادي في تحت القوس وهي تخدم على وليداتها.